ما عادش في افكار جديدة للموضه وال fashion من جديد، صار يا بيرجعوا للموديلات القديمة يا بيرشوا شو ما كان، وانتم على العمياني بتكتبوا.